صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. سلام الرب يكون معكم، آمين. النهاردة هنتكلم عن بعض مواضيع كتيرة قوي، تفاصيل تغيب الطفل هاني يوسف كمال، وهنتكلم عن مواضيع تانية جميلة وحلوة قوي. طيب تعالوا نشوف بالفيديو. في مداخلة تليفونية مع الأستاذ صموئيل بدر ميخائيل جار الطفل هاني يوسف كمال، وبيوضح تفاصيل تغيب الطفل هاني يوسف كمال. إن الطفل ده عندما تغيب كان عمره 8 سنوات، وهو بالصف الثاني الابتدائي، ومتغيب من يوم 20 شهر مايو عام 2019. وبيوضح إن الطفل هاني كان بيلعب مثل الأطفال اللي في عمرهم في الشارع، وكان والده ووالدته فلاحين، وكانوا في عملهم في الأرض، ورجعوا لمنزلهم قبل المغرب. ولما سألوا على ابنهم هاني ما وجدوهوش، وبدأوا يبحثوا في البلد عند أقاربهم وعند جيرانهم وعند أصدقائه في المدرسة. وتم عمل محضر بتغيب الطفل هاني بعد 24 ساعة من تغيبه. وبيأكد لينا الأستاذ صمود إن الداخلية اتحركت، وتحرك البحث الجنائي، وتحركت المسطحات المائية، وبذلوا كل الجهود الممكنة للبحث عن الطفل هاني، ولكن لم يظهر الطفل هاني ولم يجدوا. وأشار الأستاذ صموئيل إن الطفل هاني من قرية الكوم الأخضر، مركز مغاغة، محافظة المنيا. وأضاف أيضا إن استغاثات التواصل الاجتماعي كانت منتشرة على وسائل التواصل الاجتماعي. ومنذ تغيب الطفل هاني وتمت مشاركة البوستات مرة أخرى حديثا. وعن حالة والد الطفل هاني ووالدته، أشار الأستاذ صموئيل إن حالتهم ميؤوس منها، وأدعو الله أن يصبرهم لأنهم ناس شقيانة في عملهم اليوم كله. وكمان إن هناك فرق كتير تحركت داخل القرية وفي الأراضي اللي حول القرية وفي القرى المجاورة لقرية الطفل. وتم النداء على الطفل في مساجد القرية ومساجد القرى التي بجانب قرية الطفل هاني، وتم تحرير المحضر في مركز مغاغة. وتحركت قوة من وزارة الداخلية وقوة من البحث الجنائي ومسطحات المائية لمركز المنيا وبمنظار لمدة 45 يوم، ولكن الطفل اختفى اختفاء غير طبيعي، فلم يظهر أي شيء بخصوص الطفل، ولم يظهر أي دليل مادي ملموس، ولم يراه أي شاهد عيان. وأشار الأستاذ صموئيل إن سنه صغير فلا يستطيع أن يخرج خارج القرية. لكن مش عجيب على الإخوة المسلمين اللي قعدوا يبحثوا ويدوروا على هذا الشخص، على هذا الطفل. والمسجد بنفسه فضل ينادي على هي دي مصر، هي دي الحاجة الجميلة اللي دايما مصر متواجدة فيها الحب والأمان. إن خبر آخر، التموين توضح حقيقة تغيير نظام صرف الخبز للمواطنين اعتبارا من اليوم الاثنين 1 فبراير 2022. نفت وزارة التموين ما تردد في بعض الوسائل بشأن تغيير نظام صرف الخبز للمواطنين اعتبارا من غد الثلاثاء الموافق الأول من فبراير، ولكن أكد الكلام اللي هو وزير التموين. وقال المتحدث الرسمي باسم الوزارة أحمد كمال بتصريح إن نظام صرف الخبز للمواطنين مستمر كما هو دون أي تغيير أو تعديل. وأشار إلى أن وزير التموين والتجارة الداخلية الدكتور علي مصلحي شدد على قطاع الرقابة والتوزيع وكافة مديريات التموين على مستوى محافظات الجمهورية بضرورة متابعة انتظام صرف الخبز للمواطنين بشكل يومي كما هو معتاد، والمرور الدوري على المخابز البلدية. مع ان اليوم السابع اكد ان الخبر سليم، ده الحق والضلال، وهو طبعا كل مقالاته معظمها ضلال في ضلال. ما علينا يعني، بس هنجيب الخبر اليقين. 5 أطعمة شتوية يجب تناولها للتدفئة في الطقس البريد. يا ترى ايه هي؟ بنقول يؤدي الى انخفاض درجة الحرارة والرياح الباردة الى التراب روتينك المعتاد وشعورك بالبرودة، ولكن هناك طرق بسيطة للحفاظ على دفء نفسك في فصل الشتاء، وهي تناول الأطعمة المنتجة للحرارة. واستغرق الطعام الذي يحتوي بشكل عام على الدهون والبروتينات والكربوهيدرات وقتا للهضم، وبالتالي ينتج عنه حرارة في الجسم مما يجعلك تشعر بالدفء في الشتاء. لذلك إليك 5 أطعمة يمكن تناولها. إيه هو؟ جذور الخضروات. تتطلب الخضروات الجذرية الكثير من الطاقة أثناء عملية الهضم، مما تنتج الحرارة في الجسم، ويساعدك تناول خضروات
زي البطاطس والشمندر والجزر واللفت على مقاومة موسم البرد. ويمكن أيضا أن تكون بعض الأطعمة مثل البصل والكرات والبصل الأخضر جزء من نظامك الغذائي. كمان بعض المكسرات مثل الفول السوداني واللوز والكاجو والفستق والتمر مفيدة أيضا في فصل الشتاء، وتعمل هذه المكسرات على تسريع عملية التمثيل الغذائي وزيادة درجة حرارة الجسم، بيجعلك تشعر بالحرارة في النهاية. الفواكه مثل التفاح تعتبر خيارات مثالية في فصل الشتاء، بالإضافة إلى أن هذه الفاكهة مليئة بالألياف وتستغرق معدتنا وقتا في هضمها، مما ينتج عنها حرارة وتدقيق أكثر دفئا. البيض والدجاج يحتوي كل من البيض والدجاج على كمية عالية من البروتين والكالسيوم والحديد، والتي يصعب هضمها وبالتالي تزيد من درجة حرارة الجسم. الأعشاب والبهارات، الأعشاب والتوابل الشائعة مثل الثوم والفلفل الأسود والزنجبيل مسؤولة أيضا عن إنتاج الحرارة في الجسم، وتمتلئ هذه التوابل بمركب يرفع حرارة الجسم عند هضمها. ده اللي هو لكن برضه هناخد خبر حلو تاني عن الصحة، وهو بيقول لك لمريض السكر احذر من هذه الأعراض المخيفة. من الواضح أن مسألة الحفاظ على مستويات السكر المناسبة بتتم وكأنها معركة بلا نهاية بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من مرضى السكر المزمن. ويعاني المصابون بالسكري من ضعف إنتاج مادة الأنسولين في الجسم، أو يكون الأنسولين غير فعال. وفي مرض السكر النوع الأول لا ينتج البنكرياس الأنسولين، بينما ينتج الجسم المصاب بالمرض من النوع الثاني خلايا تقاوم الأنسولين، مما يوجد الحاجة إلى مزيد من كميات الأنسولين الذي يحافظ على مستويات الجلوكوز في الدم ضمن المعدل الطبيعي. وفي حال لم يحافظ الإنسان على نسبة السكر المطلوبة في الدم تحت السيطرة، فذاك يعرض الإنسان إلى مشاكل خطيرة هو في غنى عنها. وقال الخبراء إن مستويات السكر المرتفعة بالدم يمكن أن تؤدي إلى إلحاق أضرار بالأعصاب في جميع أنحاء الجسم، وبالنسبة إلى معظم مرضى السكر فذلك يؤدي إلى إتلاف الأعصاب في القدمين والساقين، وده حقيقة وأنا من ضمنهم اللي بعاني من مرض السكر. وأضافوا أن هناك 3 أشياء يشعر فيها المصاب بالسكري في اليدين والقدمين، يشير إلى اعتلال عصبي يسببه السكري، تتمثل هذه الأعراض في الخدر والألم في اليدين والقدمين فعلا، فضلا عن الإحساس بالوغز الذي يشبه حقن الجسم بالإبر، وغالبا ما يشبه في ساعات الليل، ده حقيقي. وهناك أعراض أقل شيوعا لهذه المشكلة الصحية، وتتمثل في آلام شديدة في الفخذ والمعدة وضعف عضلات الفخذين وتقلص. ويشير الخبراء إلى أن هذه الأعراض تتطور بشكل تدريجي، وربما لا يلاحظ المريض أي شيء يذكر حتى يباغته المرض بتلف كبير في الأعصاب. ولذلك ينصح الخبراء بالحفاظ على مستويات مناسبة من السكر في الدم لدرء مخاطر حدوث مضاعفات خطيرة على المدى الطويل مثل أمراض القلب وفقدان البصر والسكتة الدماغية. ربنا يحفظ كل شعبنا المصري من هذه الأعراض المشينة. ملكة جمال أمريكا تلقي بنفسها من ناطحة سحاب وتركت رسالة لتعلن عن السبب. قررت ملكة جمال أمريكا الولايات المتحدة العام 2019 تشيلسي كريست إنهاء حياتها بعد أن قفزت من مبنى شاهق وسط مدينة نيويورك. وقالت مصادر إن كريست 30 عاما قفزت من مبنى أوريون الفاخر المكون من 60 طابقا صباح الأحد، وعثر عليها ميتة في الشارع وفقا لروسيليوم. وأضافت المصادر إن كريست تركت وراءها ملاحظة تقول إنها تريد أن تترك كل شيء لوالدتها، موضحا أن كريست عاشت في الطابق التاسع من المبنى وكانت بمفردها عندما قفزت من شرفة في الطابق 29 وشوهدت لآخر مرة على الشرف. وأعرب الأصدقاء والجيران عن حزنهم على فقدان ملكة جمال الولايات المتحدة السابقة تشيلسي كريست رحمه الله. وقالت ماكنزي ديفينا الفائزة السابقة بملكة جمال ساوث كارولينا والتي تنافست ضد كريست في مسابقة ملكة جمال لسنة 2019 أن كريست امرأة مذهلة ومؤثرة، وكان التأثير الذي تركته على الكثير من الأشخاص بمن فيهم أنا مذهلة. أما بيلي بوش فقد نشر صورة لكريست قائلا كانت إيجابية وتعمل بجد ومريحة وبالطبع جميلة. ووصفت زميلة إضافية أخرى ريني بارغ كريست بأنها أحلى وأطيب وأذكى امرأة قابلتها على الإطلاق. من جهتها أكدت عائلة ملكة الجمال السابقة وفاة كريست في بيان لافت إلا أن نورها كان مصدر إلهام للآخرين في جمال أنحاء العالم بجمالها وقوتها. رحم الله كل هذا الشعب المصري الجميل اللي بيحب بعضه ولا فرق أيضا بين مسيحي أو مسلم، وكلنا يا إخوات وكلنا في محبة وكلنا في سلام. يا رب احفظنا وابعد عننا يا رب كل شر وابعد عننا كل وباء، ودايما يا رب مصر تكون بكل خير وسعادة وسلام. الرب يكون معكم أمين. لا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير. لكم مني الحب والتقدير وسلام. الرب يكون معكم أمين.